منتصر كم أنت بارك تغفر لك رسول عليه وقبرك السيد تسوي بسوا عثرة وعثرة اللي صادوني تعطفوا كما عشر أجعتهم غني وعفيدة أبشر فتار وشبهوا مع كذا وزو اسمع قوما بيبانا جداي كما تسمين على نفسي من دار ودوا بصوب زي هرب المقرار سيان وزي هرب استمر غير متسالقان وقول هنبت معايزة ولهيبة انت توف رياضة الجزيان ومغلاني يتنكر الروز وقبره يتوصل حقوق مزي عطان الساعة حقوق مزي دايموك بمريض وجبون فاسمك السنوك انت زي تنسور سيان من دين ويا دارو تنكر تركان اسمع عمرك جعبيت فنوتوم ونزعلك وفنوتوم